السلام عليكم. حبيت صوركم شوي من اللوبيس اللي بيحبوا اللوبيس. مثل ما شايفين انا هون باك لوكس لوبيس بالسنتروم، صدفة فجأت عليه بعد ما ودعتكم من البحيرة رايح اروح على البيت، فوجدته هيك قلت اصور لكم اياه. بعرف صرنا زمان ما رحنا على اللوبيس، تعرفوا هذا سوق سميه امي، مو سوق الحرمية، شو اسمه؟ قال اللوبيس، لا اللوبيس بس، سوق الكركيب، سوق الكراكيب وسوق العفافيش. يلا تفرجوا هلا. واحد شوفوا المسجلة هي. كتب كتب كتب، وين هذا؟ شو اسمه؟ الرومان Oost Indische Compagnie. Cool. Bull. Vad är det här för någonting då? Vi ska se här. هاي شو هي ما بعرف، انا بسالهم، بحب اسالهم السويديين عندهم خبره، بتساله بيشرح لك كل تاريخها ومنين جابها. 60 stycken, 60 kronor. Vad är det här för någonting? Ni blir nyfiken. Det är till gamla bankfack. Bankfack, ja okej. Förvaring. Idag finns de ju inte kvar. Nej, de har stängt dem. Ja. Här ser de gamla lådorna i bankfack. هاي تبع، بقول لك تبع البنك كانوا يخبوا فيه شغلات، بنك لوضة، بنك فك. نشوف هي شو هي بقى. هاي شو هي؟ هاي كمان det här också för olika filer. Musik. Det där verkar väldigt behändigt. Han sitter hemma och du får gå här. Ja. Man får dela med sig, vet du. Ja. Det, vi lever i en liten värld nu. Ja. Barbie. Utan kläder. Ja. ريحة الأغراض القديمة طالعة. Där vill jag ha 70 kronor för. وين يبغوا؟ Swish. Kort. Små figurer, Disneyland. Soldater, riddare, أبو منخار بيجذب دكتور منخارو. فيكتور، titta. Bilar. كنزي. حلوة. العالم كلها جاي تتفرج تنبسط. برا برد بيسووها جوات المنزل. صون. هاي زرعت منها ان شاء الله تزهر عندي، شايفينها هاي؟ هاي ان شاء الله تطلع. احيانا الواحد بيصيد صيدات، هلا هون ما باين في صيدات هلا، بس بكره بس يبلش الرسمي. هاي لوحات. هذا صغير، عم نطلع على الدرج. موسيقى. بيستيك. هون عتمي، هون بالكراج شناتي. أبا بتتذكروا الأبا، ماكينة خياطة، قطعة قماش. شو هاي؟ هاي العنوان تبعها. Vad är det här? En ansiktsmask. كل شي فيه. بيجمع البني آدم بعدين ما بيعرف شلون بده يبيعه. على شي الكتب، لقيت كم كتاب والله مرتبين اللي بدي ارجع لعنده. في صورة للقدس كمان قديمة مرسومة حلوة. شدة ضحى، مين على الضحى؟ هاي صاحبنا هذا معنا من المسجد، صاحب هذا المحل، الله يرضى عليه ويبارك له، رجل طيب، الله يرزقه. ألعاب للأطفال، عندك سوريا بنزين. Och jag hade det bakom. زبادي، إذا حدا بده زبادي، زبادي زجاج. أواعي الأطفال. يا سلام، شوفوا هون عندك شغل مرتب. السويديين بيعملوا ورقة بيكتبوا عليها كل شيء بيبيعوه، حتى لو كرون بيكتب بعت شغلة بكرون، يسجلها بيعمل عليها skatt declaration. سويدي أصلي. شوفوا هاي بيتزلجوا عليها، شايفين هاي بيتزلجوا عليها البحر اللي كنت أنا عليها، شايفينها؟ شو بيجمع البني آدم طول حياته بيجمع. شو ده؟ هاي حلوة، شايفين فيها تسحب بعض على بعض. ونش فيها مغناطيس، magnet. شكلها جرس. شوف ما أحلى صوتها. كتب كتب كتب، هالكتب مين بده كتب؟ وينك يا بشار؟ اشتري لك هالأوضة كلها بشار، انت عندك ما بتطيق الكتب. اشتري لك هالأوضة كلها مشان بنتك تقراهم. Jag dör, kolla vad roligt. Fyra men Super, det här är kul ju. Jag borde haft när jag fyller år. När vi hade... Shit, jag blev nog rätt lurad här. هون عتمي ما حتشوفوا شيء. شقف زريعة، لك كل شيء فيه. يا حزركم هي شو هي؟ هي بيفتحوا فيها الظروف تبع البريد. يا رب يا الله استجبنا الدعاء. أواعي. هي تبع البيض اللي قلتم عليها. تحط فيها البيضة بعدين تاكلها، إذا برشت ولا مسلوقة منيح. صار كله كمان فيك تدفع على السويش، ما في داعي. كاميرا فورية إذا بتتذكروا. Burkar. Olika sorts burkar. هاي بيغسلوا وشهم كانوا فيها زمان. سطل. هي حلوة هي. هي عجبتني. أحلاها. هي محطة، هي للهواء 275 في محطة واحدة. شوف قديش نزل مطر. بس والله عجبتني. ليش حركتها ظريفة. هاي بومي هون صارعتن ما عاد تشوفوا. هاي حلوة، شوفوا شوفوا هاي حلوة. فوق توازن. وي. Vilken balans. Ja, den är duktig på att balansera. هاي شغلات خشب حلوة. هلا اخر شيء رح ارجع لعند على الكتب بدي لكم على اليوم، بركي نلاقي لنا شي كتاب ناخده بشيء. العطورات قديمة، العطورات تخرب بس صار لها فترة. صواني، لوحات على اساس ملائكة. الملائكة ليست إناث وليست ذكور. الناس مبسوطة تقضي وقت. الأخوة السوريين اللي اجوا الفترة الأولى الفترة الأولى يشتروا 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 يجمعوا، بعدين ما عاد عرفوا شو بدهم يساووا باللي اشتروه، كوموا صار عندهم كوم، صاروا هن بدهم يبيعوه. Bibel، إنجيل، Psalmboken، هذا اسمه مزامير، مزامير تبع سيدنا داود عليه السلام. شوفوا لي هالقطة. Vill du ha kasse till det där? Jag tror inte jag har så stor kasse. Det är väl lättast att bara ta lådan då. طوائي، كتب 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 للأطفال. عدة وموتورات وفروع تبخيش وبخاخات عدي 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 عدي. شوفوا المسبحة، وي وي وي. Kan själv, kan du? Kan själv، أستطيع بنفسي. Kan du? أنا بحب اللوبيس، اللوبيس سوق الكراكيب، سوق الكراكيش. الغالية الوالدة الغالية هي عملنا لك توقيع اليوم، أول زيارة للوبيس بهذا الموسم. إن شاء الله بتجي لهون ونطلع أنا وياك نتفرج، نشتري شغلات هيك صغيرة اللي كنت تحبيها، شغلات النحاس الثقيل. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حاجتكم مليتوا مني اليوم. هلا حوصل هاي اللي شلتكم عند الكتب عشان اخذ الكتب اتفرج عليها.